السلام عليكم يا احلى واغلى اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحه والعافيه نتوما وليداتكم والعائله وكل شيء اللي كتعرفوا. اليوم كما كتشوفوا غادي ندير لكم جدول ديال 15 يوم ديال باش تهناو من التفكير ومن التخمام وكل نهار شنو غندير غدا شنو غندير. والله الا داكشي يرهقنا والعيالات او السيدات ربات البيوت هما اللي غادي يحسوا بهادشي، وحتى العاملات. علاش لا؟ لانهم هما يرهقن انفسهن كثيرا في البيت وخارج البيت. قبل ما نبداو لا فيديو ديالنا ديال اليوم بغيت نعزي واحد الاخت نجاة الناجي، مسكينه مات ليها الاب ديالها، الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه في هذا النهار. والله يثبتوا عند السؤال، والله يصبرك ويزيد في صبرك، والله يخلي لك الام ديالك ويطول في عمرها. البنات اليوم غادي نشارك معكم الجدول تحت طلبكن. بزاف ديال البنات قالوا لي شاركي معنا الجدول ديال الاسبوع او 15 يوم اللي كنتي دايره شاركي معنا، واكيد اكيد اكيد اي طلب طلبتوه مني وكان في استطاعه اكيد غادي نلبيه لكم على الراس وعلى العين. قبل ما نبدا معكم الجدول، واحد الاخت فاتي فلوغ كانت قالت لي في واحد التعليق باللي ملي درت لكم التقضيه ديال الخضر، قالت لي باللي الجزر عندها فيه مشكل، يعني خيزو عندها فيه مشكل فاش كتبغي تحتفظ به في الثلاجه كيخسر ليها. الا دارتو في بلاستيكه البلاستيكه كتعرق عليه، والا حيداتو من البلاستيكه كينشف. سي فغي، انا مجرباهم بجوج، حتى انا ملي كنخليه في بلاستيكه كيخمج، وملي كنحيدو من البلاستيكه كنديرو في شي شبيكه كيلوى وكينشف. الحل الوحيد اللي غادي ديري ليه هو غتشدي داك الجزر، يا اما غديري داك الورق النشاف، داك المهم كلينكس، الورق النشاف ديال الكوزينه، كتحطيها كتسرحي الجزرات بحال هكا وكتلويهم مزيان في داك الورق النشاف، وعاد كديري في بلاستيكه وكتدخليه الثلاجه. سينو كتاخدي شي سريبيته عندك نقيه زوينه كتلوي فيها داك الجزر داك الخيزو، وكديري ضروري كتلويه في شي حاجه، في شي زويه، في سربيته الورق ولا شي حاجه، عاده كديري في البلاستيكه وكتحتفظي به، يبقى عندك حتى شهر. كوني اكيده ما غادي يطرى لي والو، لان داك السريفيتا ولا داك الورق كيحافظ ليه على هذا، كيحافظ عليه. هذه بالتجربه البنات. المهم ندوزو للجدول ديالنا. كما قلت لكم نهار دايره انايا اشنو كندير في الجدول، كندير الغداء اللومجه اللي هي الكوتي، وكندير العشاء. بالنسبه للفطور ما عنديش فيه مشكل، داكشي اللي عندي في الدار كنحطو. ما كانت عندي حتى شي حاجه، يا اما كنشري باريزيان، يا اما كنصايب حرشه، يا اما داكشي اللي شاط ليا من الكوتي، واكيد راه كيشد. كنتي عاجنه الخبز راه كيبقى لك الفطور، كنتي دايره كرواسه راه كتبقى، المهم اي حاجه كتبقى. سينون تلفت كندير ديك الحرشه السريعه اللي كدار الفطور. بالنسبه لهذا الاسبوع البنات شنو درت بالنسبه للجدول؟ نهار اثنين دايره لا نسبق لكم هذا الاسبوع الاول، حيت هذه ديال الاسبوع الاخر، حيت مني شفت الصينيه انا دايرها حتى السيمانه الاخرى. هذا الشيء هو اللي درت هذه السيمانه راني غاده فيه. نهار اثنين درت مريقه بداك السلاوي اللي شفتو معايا، جبت درت مريقه بالسلاوي وبطاطا والزيتون، وزدت معاه واحد السلطه ديال المطيشه والفلفله والبصله. نهار ثلاث دايره لانشوبه مقليه. لانشوبه غادي نقليها بواحد الطريقه غادي نشاركها معكم، كتجي سهله ماهله. ندير معكم التطبيق ديال هذا النهار مع فيه بزاف ديال الوصفات باغينهم البنات. لانشوبه مقليه زائد الزعلوك بواحد الطريقه غنديرو لكم، غنجربوا معكم نيت، زائد سلطه ديال المطيشه والفلفله وهذا كتعجبني بزاف البنات، زائد خضر سوطي، زائد الباربه، زائد مهم داك السلطات اللي كيكونوا عندنا سلطات مغربيه بارده، وغندير شويه ديال الخضره سوطي. في العشيه لا نكملوا الغداوات بعدا عاد ندوز معكم العشيه. نهار الاربعاء ان شاء الله غادي ندير صينيه ديال الدجاج في الفرن، زائد سلطه، زائد عصير ديال الحامض. نهار الخميس ان شاء الله غادي ندير الشاورما، راه ديجا مشاركه معكم وغادي نعاودها معكم. علاش لا؟ بزاف ديال البنات قالوا لي عاودي شاركيها معنا. زائد بطاطس في الفرن، زائد عصير نقدر ندير شي عصير اخر، ولا نكتفي بعصير ديال الحامض. نهار الجمعه كسيكسو باللحم زائد اللبن. نهار السبت ان شاء الله غادي نديرو بيتزا يا اما نديرها بالكفته ولا نديرها بالدجاج ولا نديرها بالطون، ولا على حسب اللي عندي في الدار. زائد سلاد نسواز. سلاد نسواز راكم عارفين كيكون فيها شويه بطاطا، شويه خيزو، شويه الباربا، شويه مطيشه، المهم داكشي اللي عندك كامل. كديري فوق منها المايونيز، كتسلقي البيض، الطون، المهم سلاد نسواز راه معروفه. نهار الحد ان شاء الله غندير السفه مدفونه بالدجاج البنات، كتجي خطيره، نشاركها معكم حتى هي. بالنسبه للومجه او الكوتي البنات، نهار الاثنين غادي درت
شاي زائد كاب كيك. نهار اثنين ان شاء الله غادي ندير القهوه وغندير معاها بسبوسه بالكركاع. بداك الكركاع اللي شفتوني جبته البنات غادي نبدا ندخلو مره في الوصفات، زائد مملحات دوك اللي كنت قلت لكم البنات اللي كنت درت في عاشوره غادي نعاودهم، ولكن غنعاودهم غير بواحد الطريقه سهله ماهله. نهار الاربعاء غندير الشاي زائد داكشي اللي بقى ليا من البسبوسه اكيد راه غادي تبقى، ودوك شويه المملحات حتى هما نحطهم في واحد الزليفه، وغادي نزيد معاهم مسيمنات غنعمرهم بداك الفرماج كاري باقي عندي، زائد لانشون غيكونوا معمرين بالفرماج ولانشون. وغندير براد ديال اتاي. نهار الخميس غندير اتاي زائد مسمن معمر اللي غادي يشيط ليا من نهار الاربعاء، زائد المتبقي اي حاجه بقات غادي نحطها نهار الخميس ان شاء الله. غادي يكون راحه بالنسبه العشيه، ما غادي ندير فيه حتى شي حاجه. نهار الجمعه غادي ندير كروس، وغادي ندير كروس اولا قراشل، المهم نقدر نعمرهم بالشوكولات ولا بالكونفيتير ولا نخليهم خاويين اللي بغاو يعمرهم باش ما بغا، وغادي ندير معاهم قهوه. نهار السبت ان شاء الله غادي ندير كاليت وغادي ندير مخنفر زائد الشاي. نهار الحد غندير واحد الخبيزات باللبن. بالنسبه للعشاء واكيد اي وصفه جديده في هادو ديجا ما عمرني شاركتها معكم، غادي نشاركها معكم في القناه البنات. بالنسبه للعشاء نهار اثنين ان شاء الله غادي ندير نجيمات، اولا ديجا راه درت نجيمات حيت دابا فات اثنين باش انا كنصور معكم هاد الجدول. نهار ثلاث درت حسيوه بالتمر. نهار الاربعاء الحريره زائد التمر. نهار الخميس كما قلت لكم راحه، داكشي المتبقي دائما انا ما كندير شي شوربه كنقسمها على جوج، اولا الا كنت ناويه غندير شي حاجه اخرى لغد ليه كندير غير شويه. بحال دابا نهار ثلاث غندير غير شويه كيكه ديال الحسوه اللي ياكلوا داك النهار، حيت الغد ليه معوله ندير الحريره كنديرها بالزيت وكنقسمها على جوج. غندير الحريره زائد التمر. نهار الجمعه غندير سباكيتي بالصلصه البيضاء، يعني يكون شرائح ديال الدجاج وهذا شامبينيون ولا كريم فريش اللي كنطيبوا بها المالح. نهار السبت ان شاء الله غندير غير الروز بالحليب كما شفتوا في الكوتي راني دايره المخنفر ملي كدهنيه بهذا بالزيت والعسل ولا شي حاجه كيبقى شاد. غندير غير الروز بالحليب للوليدات. ونهار الحد ان شاء الله كراتان بالبطاطا والفرماج. هذا هو الجدول ديال الاسبوع الاول، وكما قلت لكم اي وصفه جديده في هذا الجدول غادي نشاركها معكم. بالنسبه للاسبوع الثاني ان شاء الله عاوتاني فيه الغداء اللومجه العشاء. نهار اثنين ندوزو للغداوات. نهار اثنين غندير واحد الصينيه ديال السردين في الفرن زائد سلطه. نهار ثلاث غندير بطاطا معمره في الفران وغادي نزيد معاها يا اما كفته مشحره يا اما مهم اي حاجه هنا خليتها خاويه. قلت حتى نشوف شنو غادي ندير. واحد بطاطا بواحد الشكل كتجي معمره في الفران كتجي واعره، يا اما غادي ندير معاها عدس ولا ندير معاها لوبيا ولا ندير معاها كفته مشحره ولا ندير معاها مهم اي حاجه رشقات لي على هذاك النهار. نهار الاربعاء غندير كفته في الفران. هنا حيت درت الكفته هنا اغلبيه هنا غندير اللوبيا ولا العدس، اغلبيه غندير بطاطا معمره في الفران وغادي نرافقها باللوبيا ولا بالعدس. نهار الاربعاء كفته في الفرن كتكون دايره وكديري معاها كتستفي معاها بطاطا دنجال مطيشه كفته بطاطا، المهم راكم تكونوا تعرفوا هاد الصينيه، زائد سلطه ديال مطيشه الباربه، المهم السلطه اللي كان عندي داك المكونات ديالها غادي نديرها. نهار الخميس ان شاء الله غادي ندير كوزاميه زائد سلطه ديال الروز بالتفاح والزبيب وداكشي راه ديجا مشاركاها معكم في رمضان ونعاود نشاركها معكم علاش لا. دابا التفاح موجود كما كتعرفوا دايره غير 5 دراهم، ندخلوه في السلطات ديالنا يكونوا سلطات حلوين. نهار الجمعه عاوتاني كسكسو باللحيمه. نهار السبت غندير سمكه حوته كبيره غنديرها في الفران زائد سلطات، المهم سلطات راه كما قلت لكم ساخنه ولا بارده ولا كما كانت. نهار الحد غندير طويجين مشكل بكاع ديك الخضره اللي غتشيط ليا في السيمانه كامله وندخلها في داك الطويجين وندير معاه شويه ديال الدجاج ولا هذا. بالنسبه للومجه ان شاء الله نهار اثنين غندير كرواسه عاديه بحال بتي بان هذا غندير بوسط منها الشوكولاط، داك الشوكولاط الطويل اللي شفتو عندي ديجا شريته، زائد واحد بريريت ديال اتاي. نهار ثلاث ان شاء الله غادي ندير الشهده حلوه بالشوكولاط. هاد الوصفات علاش درتهم حيت بغيت نشاركهم معكم البنات. بالنسبه كما كتعرفوا دابا جايه المدرسه مازال ما عرفناش القرار شنو غادي يكون، شارك معكم وصفات هكذا بحال دابا الشهده تقدري
تقدري ديري منها الكوتي، تاخدي منها واحد الطريف تعطيه معاك لوليداتك الصباح، اولا مهم هاد الوصفات غادي ينفعونا بالنسبه للمدرسه. داكشي علاش كتبتهم في هاد الجدول باش نشاركهم معكم. بالنسبه لنهار الاربعاء غندير فطائر معمره بالعجين المورق. داك العجين المورق الساهل اللي ديجا شاركت معكم في رمضان غادي نعاودو معكم ان شاء الله. نهار الخميس غندير شهده مالحه هاد المره معمره. شهده، هاد الشهده ممكن ديروها مسمنه على شكل شهده كبيره اولا ديروهم مسمنات مفرقين. المهم انا غنشوف ديك الساعه على حساب هذا. غنعمرها بالطون والبصله والفلفله وهذا، وغندير بره ديال اتاي. نهار الجمعه داكشي المتبقي من السيمانه بقات شي كرواسه شي فطائر شي حاجه غادي نسخنها وندير معاه براد ديال اتاي. نهار السبت ان شاء الله غندير الشنيك زائد القهوه. ونهار الحد ان شاء الله غندير فطائر مورقه زائد مليويات. بالنسبه للعشاء هاد السيمانه غنخفف عليا بالنسبه للعشاء لانكم شفتوا هنا عندي في العشيه عامره، داكشي كيشد الوقت شويه. بالنسبه للعشاء نهار الاثنين غندير الشوربه ديال العدس. مثلا تقدروا البنات اللي مثلا كيبغيو يديروا عشاء وكوتي وداكشي تقدروا تحطوا كرواسه مع اتاي وتحطوا الشوربه، اولا تهزوا كرواسه مع اتاي وتخليو ترتاحوا واحد شويه وداكشي ملي تقربوا تنعسوا تاخذوا ديك الزليفه ديال الشوربه مع تميرات. بالنسبه للعشاء ديال نهار اثنين دايره انا الشوربه ديال العدس الاحمر راه ديجا مشاركه معكم البنات. كنقسمها على جوج باش نهار كندير الشوربه نهار لا، نهار كندير الشوربه نهار لا، نهار كندير الشوربه نهار لا، هكذا باش كترتاحي شويه وكتعطي حتى الجدول خاص يكون ذكي يخليك تربحي. مثلا هنا تقدري ديري ما تتبعينيش مثلا انا حيت باغا نصور نقدر ندير لكم اليوم نصور كرواسه غدا نصور الشهده بعدو. انتي تقدري ديري كرواسه وتقسميها على جوج ديريها بكميه مضوبله. نهار غتوقفي في الكوزينه مثلا هذا النهار اللي غتوقفي في الكوزينه غديري فيه كرواسه وغديري فيه الشوربه ديال العدس. الغد ليه ما غديري والو في العشيه ديجا غتكون عندك الكرواسه. تقدري تغجني شي بطيبيطات ولا شي حاجه ديجا غتكون عندك الكرواسه وديجا غتكون عندك الشوربه. تقدري هنا تخرجي تقضي شي غراض ولا شي حاجه وتخلي هاد العشيه خاويه. عاوتاني هنا مثلا غديري فطائر معمره ديري ديال يومين. عاوتاني هنا غديري البلبوله، عرفتوا هذيك الشوربه هذيك الحريره ديال البلبوله حتى هي كديري فيها الكرافس وهذا راه حتى هي مشاركه معكم في رمضان حتى هي كديري ديال يومين. نهار غتوقفي نهار لا، نهار غتوقفي نهار لا. فهمتوني يا البنات؟ بالنسبه ثلاث كما قلت لكم شهده حلوه. فين وصلنا بعدا؟ وصلنا الشنيك بالقهوه. لا سالينا راه وصلنا للعشاء. ناري هرب ليا الرايزو البنات. كما قلت لكم الشوربه ديال العدس الاحمر هنا غنقسم على يومين. عاوتاني نهار الاربعاء غندير بلبوله على شكل حريره. الحريره ديال البلبوله غنقسمها حتى هي على يومين. نهار الجمعه غندير شوربه ديال الخضر بالشعريه، ديك الخضره اللي كنقطعها صغيره وكندورها بالشعريه ديال السفه غنديرها حتى هي غنديرها بالزيت وغنقسمها على يومين بحال داك الشكل اللي كنت كندير في رمضان. نهار كندير الشوربه الغد ليه ما تنديرهاش كنقسمها على جوج. نهار الحد ان شاء الله غندير لي باط، غير لي باط غادي نسلقهم غادي نزيد عليهم شويه ديال الخضره مسلوقه خيزو جلبانه ولا شي حاجه ونزيد عليهم الطون ونزيد عليهم المايس والمايونيز وشويه لا موطارد وداكشي صافي ونخلطها للدراري ونعطيها لهم يتعشاو بها ان شاء الله. هذا هو البروغرام ديالي البنات. كما قلت لكم كديري الجدول على حسابك انتي، على حساب اللي يريحك، على حساب واش كنتي مرأة عامله ولا جالسه في الدار، على حساب بزاف ديال العوامل كيلعبوا بالنسبه للجدول. ولكن هو كاساس اولا كفكره زوين بزاف انك كديريه وكتهني. انا ماشي بالضروره فاش كنكتب شي جدول البنات راه غادي نلتزم به مليار في المية. لا، كنصايب الجدول في الاول ديال الاسبوع كنمشي نتقدى على الاساس ديالو كنعلقه في الثلاجه. داك النهار مثلا انا مساليه مثلا واحد نهار السبت مثلا انا ممساليه جاتني عندي شي خرجه في العشيه ولا شي حاجه ماشي غنوض غندير بيتزا اللي غتشد ليا الوقت وندير سلطه نيسواز. لا، نقدر ندير لي مريقه في الكوكوط بالزربه فيت في ونخرج. علاش؟ لانني عندي شي غرض. يعني ماشي هذا كتاب مقدس غادي نمشي عليه، لا، هذا درتو غير باش يعاونني وباش يعطيني افكار وباش يسهل عليا وباش ديك التقضيه اللي جبت ما تخسرش ليا. اما الا شي نهار مثلا ما كنتش مساليه ولا جاتني شي خرجه ولا عارفه راسي عيانه ولا مريضه ولا هذا
هذا واخا نكون كاتبه شي حاجه اللي غتشد ليا الوقت ما غاديش نديرها، غادي نعوضها بحاجه اخرى. كذلك في العشيه نقدر شي نهار انا مريضه مساليه ما فيا ما يدير، نحط لهم غير الخبز واتاي ونعمر الخبز وبراد ديال اتاي وشويه الزيتون ونسلق لهم البيض ونحط لهم داكشي اللي عندي في الدار. يعني ماشي بالضروره الا كتبتيه راه غادي تلتزمي به، هو تحاولي تلتزمي به، ولكن ان ما قدرتيش لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كنديروه باش كيساعدنا في التقضيه وكيهنينا من كثر التخمام شنو غنطيب غدا شنو غنطيب بعد غدا. كتهرسي راسك واحد المره في الاسبوع وكتهني للسيمانه كامله، اولا كتهرسي راسك وكتهني واحد 15 يوم كتكوني عارفه شنو. مثلا انا الاسبوع الجاي عارفه التقضيه غنجي غنحط الجدول قدامي، غنعرف شنو خاصني مثلا الخضره، خاصني كفته غنجيب معايا الكفته، خاصني تفاح، خاصني بطاطا، خاصني فهمتوني البنات السلطه، يعني خصني مطيشه، غير خصني الخيار، غير خصني غنتقدى على هذا الاساس ديال هذا الجدول. هذا الجدول راه تقديت على اساس ديالو هذه السيمانه. جبت سلاوي، جبت دنجال، جبت مطيشه، جبت خيزو باش ندير به سلاد نيسواج، جبت نقدر ندير به حتى عصير. يعني داكشي اللي غادي اللي كيكون الجدول كنجيب من خلاله. هنا عارفه راسي غنجيب ندير الحريره، جبت طوماط سوريز وجبت معايا الكرافس. يعني كنمشي على حسب الجدول. كيعاونني بزاف، كيعاونني في الاقتصاد، كيعاونني في التنظيم ديال الوقت، وكيعاونني ان دماغي تنخويه من هذا الجانب. صافي كتبت وحطيت شنو غادي ندير. نتمنى البنات الجدول يكون نفعكم، يكون فادكم. بالنسبه للبنات بزاف تيسولوني في التعاليق ديال التقضيه واش هذيك 100 درهم هي اللي تقديتي بها، واش هذوك هما اللحوم. لا البنات ماشي هذوك هما اللحوم ديال الشهر كامل. انا كتعرفوني والبنات اللي متبعيني من قديم عارفيني باللي راه تندير ما بين 200 درهم اولا 300 درهم ديال اللحوم على حسب كل شهر وعلى حسب المتطلبات ديالو. بحال هذا الشهر درت لي خصص انا اللحوم 200 درهم. علاش؟ لانني مازال عندي شويه ديال اللحم في الثلاجه، يعني عندي شويه اللحم ديال البكري. غادي خصني غير الدجاج والحوت. مشيت جبت 3 ديال الدجاجات كما كتشوفوا ب 90 درهم اللي هي 1800، وجبت كيلو ديال الانشوبه اللي طيبته الغد ليه لانني تقديت في العشيه، طيبته الغد ليه. بقات ليا 100 درهم. هذيك 100 درهم غادي نخليها. علاش غنخليها للكفته، وغنخليها بحال دابا انا هذا الاسبوع شنو مدخله عندي الكفته. يعني غنجيب واحد 20 درهم ديال الكفته، غنجيب السرديل شوف شحال غيكون داير، واش 10 دراهم ولا 260. غنجيب واحد السمكه كبيره، يعني نقدر نخسر هنا واحد 50 درهم، تبقى لي 50 درهم مثلا الاسبوع الاخر. عاوتاني نشوف شنو غندير فيه، نقدر نجيب به جوج مرات وحدين اخرين السمك. هذا هو النظام البنات، وهذه هي الطريقه باش كتخلينا نوفروا، اللي كتخلينا نمشيو منظمين وكتخلينا ننوعوا. اقسم بالله البنات الا الطبله كتحطها وحده مقتصده وعارفه شنو كدير، الا ما تحطها وحده اللي عاغاده وصايقه ومدرمه وما عارفه شنو كدير، كتحل الثلاجه كتلف اولا عندها حاجه و20 ما عندهاش. لا، باش تكوني منظمه ولا اللوم ولاتي قادي الجدول ديالك، صيبيه علقيه في ثلاجتك، من خلاله قادي لا ليست ديالك ديال التقضيه وسيري تقدي وتبعيني وردي لي الخبر. يلا الغزالات ديالي خليت لكم الراحه، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلام عليكم، كنبغيكم بزاف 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 بزاف، وشكرا شكرا شكرا على التشجيع ديالكم. واليوم غادي نقول لكم في هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو القناه ديال اختكم مريمه باش تزيدوا تشجعوها تعطيكم اكثر واكثر، وما تنساوش اللايك البنات. خليت لكم راحه. بسلام عليكم، بسلامه.